السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نشد بحال هكا باش تشد معايا الناس. اليوم نضربوا البيصر. ها هي السلام عليكم. ما شديتي معانا، ما شديتي، فهمتي؟ ضربوا البيصارة، غادي نجربوا هاد البيصارة. ما بغاش التليفون بحال هكا، خلي بحال هكا بلاتي. بسم الله. واو، ها هي يا دوا البرد، يا دوا البرد اخويا. خاطره خاطره مع زيت العود فيه ياك؟ اه فيه كلشي. كمون مليحات. صافي ناض. ديرو التاريخ كايوبي تليفون. ايوا دابا مزيان. ضربوا في الاول. عرفتي هادشي فكرني بواحد الوقت ديرو 13 ولا 14. بسم الله. والدجاجة واه هذه كبيرة، تبان لي جبانة ونقول لي وحدة كبيرة. صافي حاجة خلاها. بسم الله. الله يتواه يلبس شو هي اللي صار. مشيتي للشمال تلقى فيها جبانة. الله. دابا انا درتها ويبان لي لحم الراس، اللوبيا، الكرعين، فرحت. داكشي اللي باغي. يبان لي قال لي داكشي وقيت الغدا. دابا راه فات الغدا ولا العشاء. يا خويا داكشي راه مع الوقت كيسالي ياك. يقدر يسالي مع الثلاثة الجوج. هادشي. الربعة. ياك على حسب. لوبيا بالتقنية. تفضل. واش قمنا بصارة ونص فيه البيض والفرماج. والله هذا هو فطوري اليوم ما فطرتش به. هذا هو فطور اللي كنفطر به في الصباح واليوم ما فطرتش به. سبحان الله انا درت ندير به كاسكروط. خلي اللوز من يدوز. مكس هي الحياة، فهمتي؟ والله ما تملش. لا كان ناضية خشيبة. المهم اخوان، تحية طيبة للجميع، تحياتي نحبكم وفريقكم. قولوا لي جيم كومونتيرات. صراحة بصارة زوين هي وقيتي. بصراحة سوا ديال الشعير، سوا تفطر بها، سوا دير بها كتقرا. تحياتي للجميع. ما عرفتش فين كاين الماء، هو هذا ديال الجامع ديال الازهر. لا جيتو مرحبا بكم. السلام عليكم. اللي ديو لي التليفون اخوتي، عا كنضحك معاكم كيش يدي.